هنا كنا خدمنا واحد التمرين، كنا قلنا نخدموه في هاد لابليكاسيون عندي، نديرو تطبيق على هاد لابليكاسيون هادي. كما تتشوفوا اللوجيسيال ار تي ام 6 هو واحد اللوجيسيال اللي هو سامبل، دونك الانترفاس ديالو كما تتشوفوا مفيهاش تعقيدات بزاف، مفيهاش الكوموند بزاف، دونك شي حاجه اللي هي سامبل لا يوتيليزي. دونك نحاولوا نديرو التطبيق ونشوفوا شنو كاين في هاد اللوجيسيال هذا. دونك اول حاجه دونك يونيتي لي زونيتي، دونك يعني لي زونيتي، دونك تنحاول نقاد لي دوني ديالو هذا لي زونيتي باش نخدم. دونك لا لونغور تنخليها بالمترنيت مزيان. لا فورس عندي الحق نختار اما نيوتن ولا ديكا نيوتن ولا كيلو نيوتن. دونك كما في اخر اكزومبل خدمنا بكيلو نيوتن، دونك نخليوها بكيلو نيوتن هنا. بالنسبه لا كونترانت اخر حاجه كنا حسبنا لا كونترانت الى عقلتو في ليكزومبل، تعطات لنا واحد لا كونترانت ادميسيبل دو فليكسيون ما نفوتوهاش، كانت تعطات لنا ميغا نيوتن على 160 ميغا نيوتن على متر كاري مزيان. دونك كنا نحاولوا نخدموا بميغا باسكال، دونك هي نيت ميغا نيوتن على متر كاري. ميغا نيوتن على متر كاري راه تساوي باسكال مزيان، دونك هي نيت باسكال، دونك هي الوحدات سميتو صافي. دونك ميغا نيوتن راه هي ميغا باسكال، دونك نحاولوا نخدموا سميتو ليزومبل ما عندناش في ليكزومبل، دونك نخليوها كما سميتوها. كذلك لا تمبيراتور نخليوهم كما كاين. دونك اوكي، دونك نديرو نوفو اوبجي، نوفيل ايتود ولا نوفو بروجي هذا. دونك النوم تيسولني على لي نو، دونك لي نو كما شفتو في ليكزومبل. دونك عندنا واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ديال لي نو، خمسة ديال لي نو، دونك تندير خمسة اوكي مزيان. دونك لي ديمونسيون ديالهم ولا لي كوتاسيون ديالهم، النو الاول هو لابوي الاول صفر مزيان، من بعد 3.2 مزيان. النو الثالث نزيد 0.8 على 3.20، دونك عندي 4 مزيان. دونك كما تنرسم في الروبير، دونك الاحداثيات ديال الروبير فاش نرسم لي ديغرام ولا هذا، دونك هادو هما لي 0.3.2، من بعد زدنا 0.8، ومن بعد زدنا 1 وزدنا 1، دونك 6. دونك هما هادو سميتو بلا لونغور متر مزيان. دونك لابوطا كما تتشوفها هي تطلع عندي بحال هكا مزيان. دونك شنو يخص من بعد نديرو لي زابوي، دونك لي زابوي هما هادو لي ليزون لي زابوي. دونك لي ليزون تنختار النوع ديال ليزون، دونك انا ابوي سامبل مزيان. دونك ابوي سامبل فين كاين في لو بوين الاول زيرو، وكاين في لو بوين نرجع سميتو لو بوين بي اللي هو هنا مزيان. دونك من بعد ما درت لي زابوي ندوزو لي شارج. دونك لي شارج تنكليك دو فوا باش يطلع عندي لي شارج بحال هكا. دونك لي تيب ديال لي شارج اللي عندي واحد لا فورس كونسونطري ولا دو فورس كونسونطري، وحده ديال 8 وحده ديال 12. دونك كيفاش تندخل هاد لي فورس هادو، اف يغريك هي لا فورس فيرتيكال، دونك تندير موا حيت نازل لتحت، خصني ندير موا مزيان بكيلو نيوتن، عندي موا 8 مزيان. والمومون ديالها صفر، ندخل مومون صفر باش تكون هي فورس ما يكونش كوبل اللي سميتو. دونك فورس كونسونطري، دونك اسمحوا لي ماشي 8 ماشي ناقص 8 حيت طالعه الفوق ماشي بحال الاخرى، لا طالعه الفوق. دونك تنخليها بوزيتيف بحال هكا هنا، دونك 8 صفر. دونك فين كاينه في البوان تروح هنا مزيان. دونك بحال هكا جات من تحت بحال سميتو، دونك طالعه الفوق مزيان. دونك من بعد واحده اخرى بحالها ولكن بلو سين موا، دونك موان 12 مزيان، و زيرو ديما في لو مومون. دونك كاين هنا هادي 12 مزيان. ومن بعد اون شارج اللي هي ريكتانغولار يونيفورميمون ريبارتي ريكتانغولار. دونك تيسولني على كي ولا بي يغريك. دونك كي شحال كنا شفنا في كي 10، دونك نديرو موان 10 حيت نازله لتحت، موان 10 كيلو نيوتن بار متر. دونك الموا يعني تيبين ان لا شارج نازله لتحت. دونك تنكليك على دو بوان ديبي ولا فان ديال لا شارج. دونك هي لا شارج دخلت عندي بحال هكا، دونك مزيان. واش اخر دونك ندوزو لابوتر. دونك تندوز لابوتر لا سيكسيون ديال لابوتر. دونك كما شفنا لا سيكسيون اللي كنا خدمنا بها العقل، دونك هو بهذا الشكل هذا تي اللي قال تي انفيرسي مزيان. دونك تيسولني على لي ديمونسيون ديال ما تشوفو ضروري ندخل لي دي زيكزامبل ديال سميتو. دونك حنا بما اننا خدمنا التمرين وفي الاخر حسبنا بي، دونك كان واحد التمرين اللي هو عكسي، دونك تعطات لنا لا كونترانت باش من بعد حنا نحسبو لا ديمونسيون بي، ومن بعد نديمونسيونيو لا بوتر لونسومبل ديال لي ديمونسيون ديال لا بوتر. دونك حنا في سميتو هنا نخدمو العكس، نعطيوه لي بي ونفيريفيو بلي لا كونترانت ما تفوتش 160 ميغا نيوتن على متر كاري مزيان. دونك الا عقلتو الا رجعتو للتمرين غتلقاو بلي كنا ديمونسيونينا لا بوتر، عطينا دي ديمونسيون لقينا بي تيغال 12 سنتيم مزيان، وبالتالي كنا درنا دي ديمونسيون ديال 8. دونك اش لا هوتور كامله
كنا حسبنا فيها 22 ونص، دونك نديروها بالمليمتر يعني 225. مزيان. من بعد خصنا نفيريفيو لا كونترانت بلي ما خصهاش تفوت 160 ميغا نيوتن على متر كاري، ومن هنا تنفيريفيو بلي الحساب ديالنا كان صحيح، راه كان صحيح. لا لونغور لتحت دونك عندنا 15، دونك 150 15 سنتيم يعني 150 ملم. بالضربه هنا تسول على سميتو ليبيسور ديال لا لام، ليبيسور ديالها دونك عندنا 0.1 يعني 1.5 ضربناها في 12 1.5 سنتيم، دونك ناخدو 15 ملم. مزيان. و ليبيسور دي زيرو كذلك 15 ملم. مزيان. دونك هادي هي لا سيكسيون ديالنا. مزيان. دونك هي سميتو لا بوتر اللي ديفيني. دونك من بعد ديريكت نشوفو لي دياغرام ديالنا، ومن هنا نفيريفيو الحساب اللي كنثبتو. دونك كما تلاحظوا هنا هما لي دياغرام ديال الترسمون. دونك تنكليكي على تي، اللي كليكيت على تي لي فور ترونشون كما تشوفوا، ومن بعد كاين لي مومون فليشيسون تشوفوا. دونك هذا هو الدياغرام ديال لي مومون فليشيسون. دونك الا لاحظتوا داك اكس اللي كنا حسبنا دونك هو هذاك اكزاكت. مزيان. دونك نسبقوا نشرح هاد ايمينيت. دونك لي مومون لو كان هنا على حساب سميتو لي سيني دونك بحال هكا نيت تعطى لنا بوزيتيف. مزيان. رسمنا لقينا لنا الجواب، ولقينا لا فالور ماكس في هاد 1.773. دونك نرجعو للتمرين نلقاو بلي كنا لقينا 15.77. دونك هي هاديك اكزاكت. دونك هادي 1.577 في 10 أس 1 يعني نضرب في 10 دونك 15.77. مزيان. دونك الواحدة كيلو نيوتن فوق المتر. مزيان. وهنا كنا لقينا دي فالور موان 12، هادي لي موان 12 سمح ليا المينيموم. دونك هادو نستخرجوهم من بعد نوريكم كيفاش تحسبوهم. دونك هادي يساوي دونك بحال هكا كنا رسمنا الدياغرام. كنا غلطنا في الاول، حطينا واحد لو بوان هنا 12، دونك طلعنا هاد لا دروات حتى لهنا، ومن بعد نزلنا لهنا دونك طلعنا حتى لهنا. دونك هادي هي الصحيحه. دونك بحال هكا راه مزيان. مزيان. دونك الا رجعنا للتي وكذلك تي رسمنا مقلوب، تي رسمو مقلوب هو بلي كونفونسيون ديالو دي ام سي استخدموا بدي كونفونسيون في تي مخالفين. دونك حنا رسمنا التماثل ديال هاد لا كورب هادي بارابور لهاد لاكس، هذا لاكس دي زابسيس. دونك حنا خرجت لنا بحال هكا، وكذلك راه الحساب صحيح من الفرق في الاشارات. دونك حتى حنا رسمنا بحال هكا، رسمنا الطاق بحال هكا، ومن بعد رسمنا بحال هكا طلعنا شويه. دونك التماثل ديال هذا بارابور لهنا، ومن بعد جينا بحال هكا ورسمنا بحال هكا. دونك هكا اللي خرجنا في سميتها. دونك نفيريفيو بلي دوني. دونك انا خرجت لنا بليس 17.76. مزيان. 17.76. مزيان. ولتحت خرجت لنا ناقص 14.27. دونك راه هي هاديك. مزيان. وفي لي فالور الاخرين نفيريفيهم. دونك هما في التي تيحسبوا بلو سونس اللي هو نيجاتيف لداكشي اللي كنا تنحسبو. دونك السوسون دي كونفونسيون. دونك دي ام سي راه شي حاجه اللي هي انترناسيونال، نقولوا بعدا هي اوروبيين بعدا. دونك فرنسا ولا سميتو تيخدموا بهاد لي سيني هذا. دونك داكشي علاش خرجنا هذا مقلوب، ولكن المومون خرجنا اكزاكت كما سميتو كما رسمنا. مزيان. ومن بعد عندنا لي كونترانت. دونك لي كونترانت اللي رسمنا لي كونترانت دو فليكسيون، لي كونترانت نورمال سميتو. دونك عندنا لي كونترانت كما حسبناهم. دونك هادي كونترانت قالك الكونترانت ماكسيمال راه عندنا في 84 تيغال 84.85 ميجا باسكال. دونك حنا درنا حساب باش ما تكونش ما تفوتش 160. دونك هنا 84. دونك راه مزيان. هي هادي الماكس. دونك هنا عطانا الماكس. دونك ندير سوبيريور هي هادي، ومن بعد في الانفيريور بحال دونك 40. دونك هنا انفيريور شويه على حساب البراد لوفيي. مزيان. دونك هادي هي. دونك الا درت سميتو تيجمع مليون. دونك هادي هي الماكس. دونك 84 واخا نيجاتيف. دونك 84 85. دونك حنا لقينا خاص بي تكون سوبيريور ل 12. دونك كون خدينا 12 غنقربوا ل 100، ولكن خدينا 15 بعدنا شويه على 100. دونك عطينا واحد لا مارج ديال السيكوريتي باش ما نفوتوش 160. سمح لي 160. دونك هنا خرجت لنا 84 85. دونك راه لا كونترات ما وصلناش للسيغما بار اللي هي 160 ميجا نيوتن بار متر كاري. دونك هذا هو كما تشوفوا التطبيق على هاد سميتو. دونك كاينين دي دوني اللي هما الديتاي ديال الحساب. دونك هنا تخرج عندي هذا الرابور هذا. دونك تشرح ليا سميتو. دونك لي دوني اللي دخلت. دونك الى عقلتو كنا حسبنا دي فالور ديال سميتو ديال في غريك وهذا. كنا لقينا بدلاله بي كنا لقينا 4800 0.4875.
وحسبنا في عاودنا في الحساب لقينا 1,0125 وبقى عقل مزيان. دونك نسوا عليا لي دوني 1,0125 بي. دونك إلا عاودنا بي ب15 دونك غنلقاو هاد لي فالور هادو اكزاكت مزيان. دونك هادي باش حسب لا كونترانت مزيان. دونك لي شارج نشوفو ار ا اي ار بي، ار ا اي ار بي نشوفهم هنا من بعد. دونك تنزلو هنا هادو هما تي ايكغيك و المومون فليشيسون في لي نو، يعني في صفر هو صفر، في 3.2 5.63. دونك هادو كنا حسبناهم ام دو 3 ام دو 4 ام دو 5 ام دو 6 ام دو 6 صفر ام دو 5 ناقص 12 مزيان. كنا حسبنا هادو. كذلك تي ناقص 12 هما تيحسبوا العكس. دونك حنا لقينا 17 76 ناقص 14 24 ناقص 14 24 فيكس هنا. وكذلك هنا لقينا ناقص 24 في المجال 4 5، هنا المجال 5 6 مزيان. هنا المجال 0 3.2 3.2 4 4 5 5 6. دونك هادو هما تي في لي زيكستريم ديال سميتو لي زيكستريميتي ديال الانترفال مزيان. ومن بعد قالك لو مومون ماكس 15 77 في النقطة اكس تيغال 1.773. دونك داكشي لقيناه كذلك مزيان. و المينيمال دونك هو تيحسب حتى المينيمال، ما عندنا ما نديرو به حنا. دونك لي كونترانت 64 في 5 و 84 واخا نيجاتيف 84 في اكس اللي هو 1.773. دونك حنا راه خدمنا بهاد لا سيكسيون هادي اللي فيها اكس تيغال 1.773. دونك هادو ار ا اي ار بي في لي نو اكسيون دو ليزون. دونك لي زابوي ا و بي. دونك ا كنا لقينا 17 76 و بي 18 24 كيلو نيوتن بار سميتو مزيان. دونك هادشي اللي كاين في هاد سميتو. دونك كيما تلاحظوا واحد لوجيسيال اللي هو سامبل يوتيليزي ودغيا تيحسب سميتو، وكنتاكد من لي دوني واش دخلتهم اكزاكتومون مثل البال الوحدات مثل البال كاع لي دوني واش داخلين هما هذوك.